أنهار الجنة. الجنة كم نهر فيها؟ فيها 4 أنهار متعددة عند كل واحد. كل واحد عنده 4 أنهار ملك له. نهر من ماء غير آسن، ونهر من لبن لم يتغير طعمه، ونهر من خمر لذة للشاربين، ونهر من عسل مصفى. العسل عندنا هنا بالكيلو والعلبة، والخمر محرم قارورة، واللبن بالقوارير هنا في الدنيا. لكن في الجنة ما في حلب، ما في ناقة تحلب ولا بقرة تحلب ولا شاة تحلب، إنما اللبن نهر يجري، والخمر لا يعصر وإنما هو نهر يجري، والعسل لا يخرج من نحل إنما هو نهر يجري. وإذا أراد العبد أن يشرب مزج له من هذا مزيجا يشربه، ثم يضاف عليه شيء من العيون العالية، سواء كان من عين التسنيم، وهذه خاصة بالمقربين، مزاجها كافورا والله مزاجها زنجبيلا، فتمزج على حسب الذوق. وكل كاس يشربه صاحب الجنة في آخره مسك، ختامه مسك، أول ما تشرب تهب عليك رائحة المسك بعد النهاية. فإذا رجعته الغلمان الولدان المخلدون بأكواب، مجموعة أكواب، أصحاب أكواب، كل واحد ولد مع كوب. الثانيين ولدان بأباريق، كل واحد معها بريق، بأكواب وأباريق. أما الطائفة الثالثة أصحاب كأس المعين أجمل، الذين هذا عنده الإبريق يصب، الثاني قدم الكوب، الثالث يأخذ الكأس فيقدمها لك أنت وزوجتك، كأس واحدة بينكما يتنازعون فيها كأسا، تشرب أنت وتشرب هي. أعلى نوع من الرومانسية. من قلة الكؤوس في الجنة كثيرة، لكنها جنة من أجل أن تتمتع، من أجل أن ترتاح، من أجل أن تنبسط. هذه أنهارها. أفضل نهر وأعلى نهر هو نهر الكوثر. لمن؟ إنا أعطيناك الكوثر، هو نهر يتفجر من تحت عرش الرحمن، من ساق العرش، يعم الجنة كلها، ويخرج خارج الجنة، ويصب في حوض النبي صلى الله عليه وسلم خارج الجنة في المحشر. فإذا انتهى الناس أغلق الباب ودخل الجنة، بقي هذا النهر للنبي صلى الله عليه وسلم يوجهه حيث شاء. روح يا نهر الكوثر لفلان، وروح لفلان، فيوجهه النبي صلى الله عليه وسلم ويطيع أمره.